السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. واهم حاجة انكم تكونوا في صحة جيدة. رجعت لكم مرة اخرى من بعد طول غياب فيديو جديد اللي هو عبارة عن فلوق غادي نتشارك معكم ان شاء الله واحد الخريجة البادية، ونتشارك معكم فيها مناظر طبيعية وواحد اللقطات من واحد العشية عائلية باش نقربكم من الاجواء ديال الخرجة كيف دازت عندي. ما تمشيو حتى لشي بلاصة. مرحبا بكم. بديت معكم الفلوق من الصباح من بعد ما فطرت ولبست حويجات ديالي. شدينا الطريق الوجهة البادية، وبالضبط المنطقة اللي انا مشيت فيها واللي صورت لكم فيها الفلوق هي المنطقة ديال سعير، نواحي مدينة الرباط. تعمدت انني نصور لكم بعض اللقطات من الطريق، لا سواء على الشانطي ولا منين دخلنا لابيس، باش تشوفوا ما شاء الله الدنيا كيف رجعت من مور ما نزلت ديك الشتيوه اللي رحمنا بها الله. الدنيا خضرات ما شاء الله، ونبت الربيع الحمد لله اللهم لك الحمد. ومن بعد ما وصلت وارتحيت شي شويه، خرجت باش نصور لكم الطبيعه ونقل لكم الاجواء كي دايره ونتشارك معكم هذه المناظر الطبيعيه، باش حتى نتوما من المكان اللي نتوما كتواجدوا فيه تبدلوا شويه الجو وتشوفوا الطبيعه. يعني نتوما كما كتشوفوا الدنيا ما شاء الله خضراء وزوينه، والحمد لله على ديك الشتا اللي رحمنا بها الله. لا سواء على الفلاحة ولا سواء حتى على ان الماء غادي يكون موجود ان شاء الله. وكنتمناو ان شاء الله مازال تزيد تصب الشتاء ويكون الموسم الفلاحي موسم زوين ان شاء الله يا ربي، لينا ولجميع الأمة الإسلامية. وهنا كما كتشوفوا البلاصة اللي أنا كنت فيها أو الأرض اللي أنا كنت فيها، فحرتوها من مور ما صبات الشتا، داكشي علاش الأرض ما منبتاش. وكاين مناطق أخرين دزنا عليهم في الطريق الناس ديالها كانوا حارتين قبل ما تصب الشتا، فتبارك الله نبتات الأرض وطلعت الربيع. غادي نخليكم مع الفيديو، شوفوا حتى الاخر واستمتعوا بهذه المناظر الطبيعية. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بالتفاعل ديالكم، لايكاتكم اشتراكاتكم ولي كومونتير ديالكم. هادشي الصراحة كيشجعني وكيخليني انني نزيد نبذل مجهود ونحط فيديوهات اكثر واكثر. بغيت ندوي على واحد النقطة الصراحة، ديما كنحط الفيديوهات ولكن ما عمرها تحت لي فرصة انني ندوي عليها. المهم نتوما خليكم مركزين على الفيديو وعلى المناظر، وانا غادي نشرح لكم هذه النقطة. هو ان هذه القناة هذه بطبيعة الحال هي الاسم ديالها هو عالم حياة، وانا ما محدداش بالضبط المحتوى ديالها، فانا كنحط فيديوهات متنوعة. ولكن بالضبط انا المحتوى الاصلي او المحتوى اللي مركزة فيه من البداية في هذه القناة هو الخياطة والفصالة والاعمال اليدوية. وللاسف بما ان هاد الفيديوهات هادو ديال الدروس ديال الفصاله والخياطه والاعمال اليدويه كانوا كياخدوا ليا واحد المجهود كبير، لا سواء في التصوير قبل او بعد الفيديو. يعني قبل الفيديو كيخصني نوجد بزاف ديال الحوايج باش نحط الفيديو، وفي الفيديو كياخدوا لي الوقت. نتوما كتشوفوا غير واحد اللقطات، ولكن راه كاين واحد المجهود كبير كيدار اللي هو ما كيتحطش كامل باش ما يكونش الفيديو طويل وثقيل عليكم. وكذلك من حيث المونتاج، ومن غير هذا فكانوا كيكلفوني يعني حتى ماديا باش ندير مثلا دروس. خصني واحد الماتيريال معين اللي انا كنمشي كنقلب عليه وكنجيبه، وكان عندي واحد البروغرام ديال واحد الدروس اللي كنت نورمالمون دايرهم وكنوجد ليهم باش نحطهم. ولكن للأسف مني شفت التفاعل في القناة نازل بزاف والمشاهدات قليلة، فأنا اضطريت أنني نأجل هاد النوع ديال الفيديوهات وهاد الفيديوهات اللي كان مبرمج أنها تحط في القناة من بعد، حتى القناة تطلع لا من حيث التفاعل لا من حيث المشاهدة. وخليت القناة كنحط فيها فيديوهات متنوعة. راكم كتشوفوا النوع ديال الفيديوهات اللي كنحط لكم. فانا كل مره كنشوف شي حاجه زوينه ممكن انني نشاركها معكم، كنصورها وكنشاركها معكم. كذلك اليوم هذا الفلوق هذا اللي شاركته معكم، انا شفت هذا المنظر هذا الزوين اللي انا كنت وسط منه، فبغيت نشاركه معكم حتى نتوما من البلاصه ديالكم تخرجوا وتساراو وتشوفوا هذه المناظر الطبيعيه.
لان انا بنفسي كنشوف هاد النوع ديال الفيديوهات في قنوات اخرين، سواء الفيديوهات اللي كينقلوا لنا مناظر طبيعيه، ولا حتى الفيديوهات اللي كيسافرونا او كيديونا معهم لبلدان اخرين، نشوفوا مدن اخرين وبلدان اخرين وثقافات اخرين نتعرفوا عليهم غير من البلاصه اللي حنا فيها. كيعجبوني داكشي علاش كنشارك معكم هاد النوع هذا في القناه. فيها فيديوهات متنوعين، يعني كاينين فيديوهات ديال الطبخ، كنشارك معكم بعض الوصفات، كنشارك معكم بعض الاحتفالات اللي كيدوزو عندنا، مثلا رمضان او الاعياد، العيد الكبير، العيد الصغير. وكذلك اليوم انا جيت نشارك معكم هاد الخريجة هادي، لانني بان لي هاد الفيديو هذا يستحق يتشاف، وهاد المناظر كذلك يستحقوا يتشافوا. بارك عليكم، كثرت عليكم من الهضره. كنتمنى من الله انكم تفاعلوا مع الفيديوهات ديالي وتدعموني وتشجعوني وتتبعوا الفيديو حتى الاخر، باش تشوفوا ان شاء الله بعض اللقطات اللي شاركتها معكم من الاوركستر اللي كان في هذه العشيه العائليه، اوركستر كمال زيكي وشحيمه. شكرا لكم، مع السلامه، في فيديو مقبل ان شاء الله.